بسم الله. السلام عليكم متابعينا، هاي دخلت السلعة، ربي يبارك عليك ما شاء الله. رانا في الليدو، هاي هذه قاع تني، ربي يبارك عليك ما شاء الله. وعندنا الكبش ثاني، هاي ها صالح، هاك العصا نوض المال باش يشوفوه، يبان لهم المال في رانا في الليدو. اضرب اضربه ينوض صالح. هالك بسم الله ما شاء الله. هالك لحقنا البارح في الليل، الحمد لله على السلامة. هالك خيرات ربي. من المسوكيات، من المسوكيات عندنا. عليك حاجة شابة الله يبارك، كاسرات على العيد. رانا في الليدو، مرحبا بكم في العادة ان شاء الله. الله فيكم سومة مليحة، حاجة مليحة. ديناكم هذا اللي يحوش على كبش خشين، عندنا كبش ربي يبارك ما شاء الله. هذا كبش ربي يبارك، كبش ما شاء الله، يعني خاصة كبش خشين، كبش ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. نزيدو نوريكم الأخرى، مازال كاين إن شاء الله، مازال كاين إن شاء الله arrivage واحد آخر. هذيك سلعة ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. رانا في الليدو en face شوية. مرحبا بك اش كريم. وكاين منا الرباع وزداس، اللي يحب الرباع ويحب زداس. عامك بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم.